بكتاب مولانا الجليل لاحت لنا قصص الزمان، عبر وآيات حوت نورا أطل على الجنان. هي سلوة للمؤمنين تلك الحكايا الطاهرات، فيها الأماني سافرات حقا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا بكم أعزائي المشاهدين إلى حلقة جديدة من برنامج حكاية ومغزى. موقف حكاه لنا القرآن في الجزء 23، موقف سنعرف تفاصيله ونعرف المغازي التي نريد أن نستثمر ما ذكر في هذا الموقف، لكن أعزائي المشاهدين بعد الفاصل. حكى الله لنا خبرا وقص علينا في القرآن حكاية لاثنين كانوا صديقين وكانوا قرناء، أحدهم مؤمن والآخر منكر. فكان هذا المنكر يأتي للمؤمن ويشككه في دينه، يقول: هل أنت مصدق إذا متنا أننا سنبعث يوم القيامة؟ ويشككه في المرة الأولى وفي المرة الثانية، وكاد هذا المؤمن أن تزل قدمه، ولكن الله تبارك وتعالى ثبته. انتهى حالهم في الدنيا، مات المؤمن ومات المنكر. فلما كانوا عند الله تبارك وتعالى قص الله لنا خبرهم. المؤمن أدخله الله الجنة والمنكر أدخله الله النار. فكان هذا المؤمن يبحث عن هذا القرين وهذا الصديق في الجنة، يقول: كان لي صديق يقول: هل أنت مصدق أننا إذا متنا سنبعث يوم القيامة؟ فصار يبحث عن هذا القرين في الجنة فلم يجده، فذهب إلى النار لينظر ويطلع فرآه في سواء الجحيم. وهذا ما بينه الله تبارك وتعالى في سورة الصافات، فقال: فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون، قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمدينون. قال هل أنتم مطلعون قال هل أنتم مطلعون فاطلع فرآه في سواء الجحيم. قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين. أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين. إن هذا لهو الفوز العظيم. لمثل هذا فليعمل العاملون. اليوم سنقف على موقف عصيب في الجزء 23، موقف يحكي قصة اثنين. شيخ عبد الله، المغزى. من المغازي العظيمة في هذه الآية 3 كلمات استوقفتني في هذه الآية. لما تساءلوا في الجنة فقال قائل منهم إني كان لي قرين.
تساءلت من هو قريني في هذه الدنيا؟ من هو الخليل الذي سأكون معه في هذه الدنيا؟ نعيش إما على خير وإما على شر. من هو الصاحب الذي إما يأخذني إلى الخير أو أنا آخذ إلى الخير، أو لربما يكون العياذ بالله العكس. لأنه يوم القيامة قال قائل منهم إني كان لي قرين، إلى أن قال الله عز وجل أو جاء نداء فاطلع فرآه في سواء الجحيم. ففي هذه الحالة عليك أن تتخذ القرين الذي يأخذك إلى الجنة لا إلى النار. سبحان الله، أعظم البشر وأفضل البشر محمد صلى الله عليه وسلم، الله عز وجل أمره بأن يكون له أصحاب طيبين، أصحاب يدلونه على الخير، يعينونه على هذا الدين وعلى تبليغه. الله عز وجل يقول: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. مغزى عظيم من هذا الحكاية وهذه القصة. ما هو سبب فوز هذا الرجل بالجنة ودخوله للجنة؟ سبب واحد: في الدنيا انتصر على قرين السوء، الله أكبر، انتصر على الرفيق السيء الذي كان يحاول أن يبعده ويصده عن دين الله. لما انتصر عليه في هذه الحياة الدنيا كان سبب لدخوله الجنة. يعني اتخذ قرار. اتخذ قرار، نعم، اتخذ قرار انه هذا القرين قرين سوء ولن يقربني من الله عز وجل، فاتخذ قرار في الدنيا وقطع العلاقة بهذا الإنسان. عرف قيمة قطع هذه العلاقة في الجنة. الله أكبر. والعكس بالعكس، الله عز وجل ذكر في موطن آخر من كتابه الكريم، قال الله عز وجل: ويوم يعض الظالم عليه يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. طيب ايش سوى مع فلان هذا؟ لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني. شوف، لقد يا ليتني لم أتخذ فلانا ايش؟ خليلا. وفي موضع آخر: الأخلاء بعضهم لبعض عدو إلا الأخلاء يومئذ، الأخلاء يومئذ عفوا بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. والخلة هي درجة متقدمة من الصداقة والرفقة. كلهم أعداء يوم القيامة، يبقى المتقين. أيضا الله عز وجل في آية يقول: ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا، ممكن شيطان إنس، فهو له قرين وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون. فيه مغزى، معلش أبو باسل اسمح لي، في مغزى عظيم. يقول الله عز وجل في هذه الحكاية وفي هذه القصة، يقول: إنك لمن المصدقين. قرين السوء كان يقول لهذا الرجل الذي نجا ودخل الجنة، كان يقول له في الدنيا: إنك لمن المصدقين. أنت مصدق إن في جنة وفي نار وفي قبر وفي عذاب قبر وفي نعيم وفي يوم قيامة؟ هذا شيء ما يدخل العقل. أنت مصدق الخرافات والخزعبلات هذه؟ والله العظيم نجد مثل هذه الأمور الآن في وقتنا الحالي، حتى وإن تغيرت إيش الصياغة، صحيح، وجات بطريقة مختلفة. ممكن الآن تجد من يشكك في دينك، تجد حسابات تشكك في اليوم الآخر وفي الدين الإسلامي في قنوات التواصل الاجتماعي، في تويتر، عن طريق التغريدات وعن طريق المقاطع. طيب أنا كيف أواجه هذا التشكيك؟ أول شيء بالعلم. الشيء الثاني، تجد كل من يشكك في اليوم الآخر وفي يوم القيامة في القرآن يشكك في أن هذا البعث ما يدخل في العقل، وذا يحكمون العقل. الله سبحانه وتعالى يردهم إلى أمر، الله أكبر، يردهم إلى أصل خلقتهم. قال الله عز وجل في خواتيم سورة القيامة، قال الله عز وجل: اللهم صل وسلم على محمد، أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ اللي خلقك من نطفة ماء وجعلك أعصاب ومخ وعظام ولحم وإنسان لك تفكيرك، مو قادر أن يحيي الموتى يوم القيامة؟ سبحانه. باقي دقيقتين، دقيقة معك شيخ منصور. شيخ
سبحان الله. اللي يدير شوي اللقاء تحملوه شوي. يا إخواني، يعني أنا ليش جعلتها آخر شيء؟ لأنه والله أفضل نعيم وأعظم نعيم، وكما سماه ذاك الرجل بمثل هذا فليعمل العاملون. قال إيش قبلها؟ إن هذا لهو الفوز العظيم. ترى الفوز العظيم لما تدخل الجنة. الله عز وجل يقول في سورة البروج: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. والله فوز كبير وفوز عظيم. أنا أختم. أهل الجنة يوم القيامة سيجلسون سويا ويتساءلون فيما بينهم، فإما أن يتساءلوا ويذكروا الأيام الجميلة ويذكروا الصديق الذي كان يدلهم على الخير، وإما والعياذ بالله لربما يتذكر هذا الصديق الذي كنت تظن في الدنيا أنه صديق صالح فيأتيك النداء هو في النار. فمن الآن أنا أرى أن نختار الصديق الذي يعينك ويأخذ بيدك إلى جنة الله عز وجل يا رب. ما هي الآية أو الآيات التي استوقفتك في هذا الجزء؟ إنكم لذائق العذاب الأليم وما تجزون إلا ما كنتم تعملون إلا عباد الله المخلصين. متى الإنسان أخلص أعماله لله فإن الله عز وجل ينقذه من العذاب الأليم. تخيل أن إنسان مقرب إليك وحبيب إليك قال لك يوما أنت ونعم فيك ستفرح، فكيف لو كانت من الله عز وجل؟ قال الله تبارك وتعالى لأيوب: إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب. هذه هي الآيات التي استوقفتهم. يا من تشاهدنا الآن، ما هي الآيات التي استوقفتك في هذا الجزء؟ شاركنا الآن عبر هاشتاج حكاية ومغزى. بهذا أعزائي المشاهدين نصل وإياكم إلى ختام هذه الحلقة من برنامجكم حكاية ومغزى، على أمل اللقاء بكم في حلقة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكتاب مولانا الجليل لاحت لنا قصص الزمان، عبر وآيات حوت نورا أطل على الجنان، هي سلوة للمؤمنين تلك الحكايا